قناة الدراما المغربية. لا تنسى الاشتراك وتفعيل جرس الإشعارات لتتوصل بجديدنا دائما. مازال ما عيطوا ليك؟ مازال. ومالك مخنزر وعقد غوابشك؟ حل فمك، وحل فمك يضحك، تبسم شوفك المخرج يقابلك. هاك يلا الله يعاونك. الله يحفظك امي. يلا يرضي عليك، يلا الله يعاونك. يلا يلا سير يا امي. وسرت تسير تسير هوي خليكم بالخلا. فين غادي عاوتاني؟ هذه المرة الثالثة كنجي، ما عمرك ديتيني عند المخرج. أنا باقي ما شفتك، وكيفاش بغيتي يشوفك المخرج؟ باش ندير؟ نصحني. ننصحك؟ ننصحك هي سير بحالاتك حتى تكون معول واجي مرحبا بك. والله تا معول غير دينا عند المخرج. وين مشكلة معاك أسيدي، سير بحالاتك، وسير بحالاتك، تحرك. حشومة والله تا حشومة. سير بحالاتك. وراه ديما كنجي. وسير بحالك. واس. والعفو والبشرة صاحبي مربطة راسو، بقى لي عاي يربي في الكلاب. وما حال شتي، ما حال مقاد فين يرقد ويطلق رجليه ما كاينش، والله ما كاين معلم. صافي ساليتو مع البشر، دزتو النميمة في الحيوانات. بشر حالك دير يا ربي السلام. السلام عليكم. وعليكم السلام. شي jus d'orange. نعم. شي قهوة كحلة في الكاس وشي حليبه الورده. كنسربيوش الكلاب. هادي راه ماشي كلاب، هادي راه ورده. شوف تكون ورده جرده درقه، خلص القديم عاد نشوف واش غادي تشرب دابا. تندير غير قدي قدي، ما عنديش دابا. ما نربيش معكم انا الريشه. واش على اللي شرب شي قهوة يزيد يمشي في حاله؟ او كنطلب الله عباد الله نخدم معايا مع garçon ما قدرتش، وليت انا اللي خدام garçon. انت داير ال carnet، نزيد ال carnet تاع الكلبة تا هي. الله يرحم لك الوالدين. ماشي كاس الماء. نوض الله يستر، نوض الله يرحم لك الوالدين. ونوض سير سير اعطيني التيساع سير. صباح الله تو. ما عليكش خويا مشايب الله يحفظك. ايه بنت الطاهر سميرة مرتلك بزاف حتى هي مسكينه. ويلي عجبانا شي سميرة انتيا العيالات. اش نعرضوا هذيك الفاسيه اللي عاد رحلات هذه شهر دابا مليكة. اي هذيك ما جات مسكينه دابا هذه شهر وتبارك الله عليها مقاده ومتوله، نكبروا بها ماشي عيب. وصافي دابا نصيفط لهم invitation فيسبوك. هذا شغل فيسبوك هذا اللي يدخل. ايوا امي طامو ها ما ناويينش تعرضوا عليها حتى هي غادا تصيفط لها l'invitation فيسبوك. اختي ماشي حرام عليكم. حورية دخلي سوق راسك. علاش اللي ندخل سوق راسي؟ ما غنعرضوش على امك. الا ما عرضتوش عليها انا ما جاياش. لالا يلا سالينا. كي شتي الا ما جيتيناش شتي وديك امك طامو الدجاج غيطير من الطباصل. تقول هذه امي طامو مخليها ليها في الوجه. حيدي يدك من فمك ويلي، حيدي يدك من فمك صافي. صي عليها انت عاد كتقرصي. شيشة عجباتك؟ امي طامو عرفتي شنو طرا؟ اش طرا بنتي؟ شي ديك رقيه مالها؟ كانت كتقيد في العيالات العراضه وما بغاتش تقيدك. ايه وانت قيداتك؟ لا قلت لها انا الا ما كانت جاية امي طامو انت انا ما جاياش. ايوا تنقص ديك زهره قالت لي انت ديما مصدعانه بديك امك طامو، الا ما جاتش بحال غادي يطير الدجاج من طباصل. هاي هذيك راه عدوه، هذيك كتلقاك على تقيدنا ولا ما تقيدنا، تقيدنا للعمرة كيمشيو بركوا على ستريت في اللحم وتبرقيق في العيالات والنميمة. وانا قيدوني. هو اللي انت مالك؟ انا بغي يقيدوك مع عيالاتو. انت مالك انت جاي كديري النميمة في الناس، تدخلي سوق راسك. انت اللي مالك؟ واش انا كندوي معاك؟ انا كندوي مع امي طامو وزيدون خاصها تعرف شنو طاري. هي سمع الكلبة، الكلبة كتنبح، الكلبة كتنبح. هوي خاجي لي ركبك هنا. صافي هادشي اللي بقى لكم. ها درتوا لي ورده، اشوفه ولا عنده شي معايا شي مشكل يجيني فاس، ما تحقروش على ورده بنادم. والله لا بقات في شي واحد بالله بشر. تبع الرجال ولا؟ ضربوها اعداء الحيوانات. انت تا حيوان ما موقرين وش انت دروك هادي دارت لهم انت. لا حول ولا قوة الا بالله. الحجر كاع. طامو وطام شتك اخوتي بحال اللي بغيتي تنسيني في داك الالف اللي مسلفاك، ما ناويش ترديه ليا ولا؟ اخوتي راه ما بغيت نسك ما والو، عاد توجد رانا نجيبها لك حتى لبيتك. سيري سيري يا اختي زهره، اجرك على الله، راه اللي ولف شي قاعدة عمرها ما تحيد منه. حيدي يدك حيدي، زيد قدام زيد قدام. اوليدي اوليدي الله يرضي عليك اوليدي، انت شتي طاري ودير نفس، دير نفس. سير جيب المهم ديك الفريال دبر عليها، راك راجل. دبر لي على الفريال نعطيها لهاد المسخوطه هادي اللي كل ساعة تهزني وتحطني بها. اما لا بغيت نهضر معاكم خفتك تضربيني وتشري معايا الصداع. فاش بغيت تهضر معايا؟ هذاك خليل الغزواني علاش ما تقوليش يعطيك حقك في الورث ونشدو ديك الارض ونبيعوها ونتبرعوا حتى حنا؟ مال خالك الغزواني قلتي؟ ويعطيك الورث ديالنا. الورث ديالكم؟ إيه. الورث ديال باك بيني وبين خويا داكشي. انت مالك؟ اش دخلك في هادشي؟ خالك غزواني كلاني في رزقي شحال هادي ودارني في كرشو وخلاتها لعند الله. و1000 ريال ما عندكش والورث ديالنا مشتت، تقولي لي عطينا الورث. شوفي ما بقيتش بغيتك نشوفك واقفة مع داك الشمكار. شكون هاد الشمكار عاوتاني؟ ويلي ويلي قالت لك شكون هاد الشمكار؟ شكون من غيره؟ شكون؟ هذاك هو الطامو نبيل. ايوا صافي هو اللي بقى لي في الحساب. راه شحال مرة راني شفتك واقفة كدوي معاه وانت بشوية عليك كتهداي وانا كنموت بالفقصه. ايوا ما عندي كي ندير ليه، كنكون طالعه ولا نازله وزيدون كندير ليه خاطر بجوج كلمات وكنطلع ولا ننزل في حالي. اوف كنشوفو كنبقى نطرطق بالفقصه، كيتلفني كنبقى عاقل على راسي واش كنت طالعه ولا نازله للسطح. وين علاش تفقسي؟ علاش تتفقسي عليه؟ علاش؟ كون غير شي ولد الناس عاجباه وحاط عينو عليك يطير ويخليك. صافي ماما حيدي انت، حيدي يدك من فمك، انت توقدي شوية، توقدي بحال لياتك. خليني ندوز، عطيني شوية ديال الابتسامة. كتفهمش؟ اتساع في الخاطر. فين غادا؟ شوف ما تبقاش تهضر معايا دابا، انا وليت مخطوبه فهمتيني؟ مخطوبه؟ اي مخطوبه. دو فيا شي ناس. دو فيا شي ناس. حيد يدك. سيري سيري وجه النميمة دوزي. دو فيا شي ناس. مخطوبه. زيدي حبي زيدي. اسيدي اسمح لي واحد الدقيقة، بغيتي نسولك واش ما كتفكرش تبيع هاد الكليبه؟ لا. المهم الا كنتي كتفكر تبيعها ما تنسانيش. النهار الاول انا فاش خديتها قلت غنعاود فيها البيع، وجلست معايا واحد 15 يوم صافي ما بقيتش قادر نفرط فيها ولا نتفرق معاها. انا غادي نتهلا فيها اكثر منك، وإلا كنتي كتبغيها هي اللي خليتيها ليا وغادي نخلصك مزيان. ماشي مسألة ديال الخلاص، هنا حتى واحد في الدنيا ما كيفهمني، ونهار جات وردة ولات كتفهمني وكنفهمها، كتفهمني قبل ما ندوي وكنفهمها قبل ما تدوي، داكشي باش ما قادرش نفرط فيها، حيت ملي كنكون غابر كتبدا تفركل وتغوت حتى تنبان، ما نقدرش نبيعها. المهم انا قلت لك فكر مزيان، انا راه غادي نتهلا فيها مزيان وغنديرها وحدها من الدار، وهذا التليفون ديالي باش ما كنتصل بيا. واخا. حورية هاد الصباح الطنجريه زايدة فيها القرفه على البارح. يو باز اختي علاني في عندك كيشد العطريه من بعيد، سبحان الله العظيم ما عمرني ما شفت برقيق بالشمان. ايوا رجا في الله، شي يضرب طاجين على قلبه وشي تبعه تماره. عيالات شحال هادي وحنايا ساكنين مع بعضياتنا عمرنا ما فكرنا ندير واحد الحاجة. شنو هي هاد الحاجة زهره؟ علاش ما نتفقوش اللي كانت مطيبه اليوم تذوق الاخرى، وإلا كان عندنا شي صابون كثير نتعاونوا عليه، كان عندنا شي طياب كثير وتخمال كثير نتعاونوا عليه. لا راه كيبغي العوين. ايوا لا لا الله ما فرق الريوس غير باش ترتاح. وعلاش ما نفكروش بحاجة اخرى حنا كاع؟ انا هي اللي مطيبه طعم اللي ما مطيباش، واللي عاجنه تعطي الخبز اللي ما عاجناش، واللي مساليه تعاونهم بجوج. اش قلتو؟ انا متفقه بالحق من اليوم. حتى انا متفقه ومن اليوم، واخا راه انا اللي مطيبه. هاي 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 فلوس الطواجن عندكم وفلوس الكرامة عندكم. اجي بعدا ومع من تشاورتو، ياك ممنوع طيبوا في المراح. واسمعوه اللي عندكم امي طامو امي طامو امي طامو ابا صالحه ورثاتنا هنا. امي طامو عندها عام و8 ديال الشهور، رقيه عندها شهرين، خديجة عندها 4 ديال الشهور، غيتا شهرين، حورية شهر، الا الله زهره. واش هي بوحدها اللي ساكنة هنا؟ هي بوحدها اللي تتخلص. نبيل السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. سي صالح شوية ديال الصبر، صبر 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 السي صالح. نزيد صبر حتى لا غادي نبقى زيد في هاد الصبر، حتى لا غادي نبقى زيد في هاد الصبر. اشوف انا راني عييت ما نصبر، قضية راه تحكمات بالافراد، يا اما غيتخلصوا اللي عليكم او لا الباب وبالقوة، يا الخلاص يا الافراغ. سي صالح سي صالح انا مزوق فيك، نهضروا انا مزوق فيك سي صالح. صافي امي ما صبري دابا ربي يحن. اش بنتي اش نقول لك بنتي، لا حنا الله رحيم. اش غادي نهز، اش غادي نحط بنتي الحزمة ديال الفلوس، حازم يا بنتي عام و8 شهور تاع الكرم غادي نجيبها، اش غنبيع؟ خدمة انت تشوفي ما مسهلش فيها ربي، طلع وكا وكا طفل تا راه كتشوفي فيه كل نهار جيلاوي عنقوم يلقى والو، ما خدام ما ردام. كي بغيت ندير انا، كي بغيت ندير ربي كي غندير. اش قال لك؟ اش غندير معاها امي دابا انايا؟ اش قال لك؟ سبني وجرى عليا وقال لي عندكم 10 ايام الا ما خلصتوش نخويو. 10 ايام 10 ايام 10 ايام كندير فيها اش غنحط اش غنهز؟ سير دير. غادي نبيعوها امي الا جابت لنا شي حاجة. شناهي؟ فلوسها نقدروا نكريو شي بيت الا جرى عنا هاد المشحوم. شناهي اللي غتبيع؟ غنبيع ورده امي. بقات فيك ياك؟ راك مزتي من الحجر، انا مولفاها بحال خلقت الله مسكينه منسالة هي عاش معنا حارة حلوة. وردة اسمحي لي يا وردة، والله ما كنت باغي نبيعك، ولكن راه امي طامو هادي. واش عرفتي شنو هي امي طامو؟ تبغيها تجر في الزناقي وما تلقى فين تبات. شكون هذا اللي معيط؟ الو، هو هذا؟ نجي دابا، عطوني العنوان. اي شكرا، الله يحفظكم. امي صافي نسي هادشي. وربحت امي، ربحت. شكون اش ربحتي؟ وربحت امي، والله الا ربحت. امي وربحت. هذوك اللي مشينا هذوك. وي ربحت، وربحت امي، ربحت. اش ربحتي؟ اش ربحتي؟ شكون اش ربحتي؟ شكون ربح؟ مليار مليار. الحرية. وزعما هاد المليار هذا شحال فيه؟ ما نعرف، زعما يقدر يشري هاد الزنقة هادي كلها ومازال يبقاو ليه فلوس. مليار؟ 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 الدري راه كيبان ليا واقيلا نبيل مسكين تسطا، راه طج من الدار وامي طامو الزغبيه خارجه كتقلب عليه، وانت شتي امي طامو تابعاه. اخويا قالوا الناس السيد خارج حفيان وما لابس والو، الناس كتعاود غير اللي بغات، ما طج ما طار ليه الفريخ. الراجل جاتو القرعة ديال ميريكان وما يفرحش. لا اخويا فرح مع راسو. نبيل ما جاتو قرعه ميريكان ما طج ما تلعبه. خونا في الله ربح مليار عباد الله. كيفاش؟ كيف كتسمعوا؟ مليار؟ 1 مليار. وكيت اللي كان داير فيه العار ومكحل مع الدواسه. شتي كتشوف فيا كتقول لي كيت اللي دار مع العار وكحل مع الدواسه، مالو زعما السبع غادي ياكلنا، راه كنتسالو فلوسي. وبيني وبينكم ماشي اول مرة شي واحد غادي يدير لاباس والناس مازالين تيسالوا الفلوس، ونوضوا جريو على راسكم البشر. شنو بغيت تقول دابا؟ رزقي انا مشى ليا؟ الله اعلم. يلا خويا اللي عنده شي بلاصة يجلس فيها، حيدوا عليا الجوقه من هنا. يلا سيدي يلا. مليار نبي. واش عارف شحال مليار؟ اش هي؟ غادي لعند سميتو. عند من؟ باش سميتو شنو؟ انت دير الكاستينغ والكلبه لاش؟ لا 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 ورده ما نقدرش نفرقها. انت تدخل الكلبة ما تدخلش، خليها هنا. ما يمكنش والله ما يمكن. ايوا هي انت ما تدخلش. ما ندخلش، فين كاين المشكل؟ يلا ما تدخلش، يلا وريني صباح رجليك. C'est cette personne que je veux. Mais parce que C'est lui, mon homme. ادخل وادخل. قال لك المخرج ضرب بزاف المدن في العالم باش يلقى شي واحد اللي يلعب ليه هاد ال personnage، وملي شافك عجبتيه ودابا بغاك تخدم معاه. وديال اش هاد الاشهار؟ ماشي اشهار بنادم، فيلم سينمائي كبير. شحال غتعطيوني في البينغا الفلوس؟ شحال؟ غادي يخلصك مزيان، ولكن راه ماشي دابا حتى يسافر ويرجع. وامتى غيرجع؟ وماشي انت اللي غتسولني، انا اللي غنسولك. الا قبلتي بهاد الشروط اللي كاينين هنا غادي نسبق لك واحد الطرد ديال الفلوس. شحال؟ انا موافق على الشروط. وحتى تسمعها بعدا. هاد المدة كاملة اللي غادي يمشي فيها المخرج على برا حتى يجي، غادي تجلس هنا في l'hôtel معانا، الشيفور غيديك ويجيبك، وما تسهرش، ما ديرش مشاكل مع الناس. وهذيك الكلبة اللي عندك هي راه غنديوها لل vétérinaire، غادي يدير لها فحص طبي ويصوب لها الوراق ديالها. نسيت امي طامو. شكون هاد امي طامو؟ اش جابني انا في امي طامو؟ هاك سيني هنا. ديال اش هادي؟ باش نعطيك انا هاد الشيك. هاك يلا. الو السلام عليكم. وطارت من يدينا اخويا. ايوا الدور لك غنعطيك اخويا مشى. La commission لا يديك لا يخليك والو. ايوا جا واحد العفريت دا عجبو. يلا اعانك الله. ما عليكش يا ولد الحاجة، جات معاك والله، جات معاك. شنو هو اللي لابس؟ شنو ندير انا دابا في هذا اللباس؟ نحرقو ولا؟ والله تنحرق هذا اللباس، ولا هذا يلبس انا نحرق اللباس. قراي عليها بنيتي هذاك الشيء اللي قيدتي، قراي على النبي. قيدتو كلشي، ما خليتو حتى واحد. لا ما نسينا حتى واحد، قيدنا كلشي. هذوك اللي صحابك اللي كاينين في القهوة ودوك هما ديال الكلاب، هذوك منك ليهم حنا ما نعرفوا سمياتهم. عندك سيدي صالح مول الدار، هذا هو الاول. كاينه زهره. كلثوم حتى هي. اييه. الهام بنت حسنه، مولات الماعن وفلوس دارت اللي ما عطاتش امي طامو هادي عام. كاينه دارت امي. اولي علينا دارت. ولا باش كتشري ديك السروال الكحل slip ذاك العام، راه كانوا على العيرات يتفاردوا وخلصوا بيناتهم، من عام دابا يتسالون. نكرتيهم؟ شنو هو؟ تماك ما خاصكش تشمو. سيري انت نكرتي صحاباتك. اي احترم شوية، ها تحبني ديك طامو اللي كانت وشوية ديال الاحترام. ها تشوفي فيا وتبرقيك شوية ديال الاحترام، ديري ديك الخدمة اللي بغيتي ديريها وتفرقي مني انا برقيك. ها oui درجه جارتي تما تمتم عليك اش كاين؟ قيدي قيدي. عندك الجلالي مول الفران، مول الدجاج، با الحبيب مول الحوت، عايشه مولات الحوايج الشمال، ومولات المانطات. ايه هاد مولات المانطات انا خصني نخلصها في شي حوايج. الحمد لله بعدا اللي لقينا باش نخلصوا هاد الناس ونخرجوا براسنا مرفوعين. يا بنيتي الدين راه دل في النهار وهم في الليل. مي من اليوم صافي bye bye الميزيريه، bye bye الفقر، كاين على الفلوس. ان شاء الله ان شاء الله. جي اجي لنا في غادي. امي ما عمرك سولتيني فين غادي ولا منين جاي. يا ويل وراه دروك اللي خاصني نخاف عليك اللي وليتي بفلوسك او بشغلك او كثر عندك الحساد ولا لا بنيتي حورية. كاينه امي طامو كاينه. امي غنمشي للكافيه. شنو هو؟ القهوة. القهوة القهوة راه كاينه هنا، تمنا ما عندنا قهوة انا. هو امي صافي امي صافي. راك تقعد الارض. صافي انا دورنا معاك صافي امي تفرقي مني. تقعد تقعد الارض، اتجي لنا. حط ديك الكلبة. الله يهديك الله يهديك السي نبيل، هذه كلها كلبه هذه خصها على الكلام، خصها على اللسان، تولي خير مني. خصها تدوي خير منك، حط الكلبة وتفرق منا. حشومه، حرام حرام تمشي على رجليها، نهزها انا رجليها طلع ليا فوق من ظهري تمشى ما كاين حتى مشكل. وتطلق الكلبة وسير سير في حالك، سير في حالك وتفرق منا صاحبي. شو كي كتحسني شو بغيتها تحرق السكر هكاك. بوتشي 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 بوتشي، ويني على ورده ويني على ورده ويني ويني على ورده. الله يصلح. تربى في عزكم ان شاء الله، قولوا امين السي نبيل. مرحبا مرحبا، الدنيا نورت ان شاء الله. السي نبيل مرحبا مرحبا. من الصباح وعيني كترمش كنقول شي عزيز غادي يجي عندي هنا. اش حب خاطر اش تشرب؟ نوار في الكاس. لا لا وريده هي اش تشرب؟ ياك ما كتسربيوش الكلاب؟ لا لا وريده كلاب الله يهديك، نسربيها على راسي وعينيا. الا سمحتي واحد السيلفي مع لاله وريده. شوفي هنا شوفي هنا شوفي هنا شوفي هنا شوفي هنا هاكاك شوفي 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 هاكاك، تبارك الله عليك. انت شو خويا سبحان الله الدنيا هذه كي دايرة، ولا بغات تعطيك راه ما كتعزلش. انت اش بغيتي من الدنيا؟ بغيتيها تعطيك حتى ولا؟ ياك اخويا شاشة، علاش لا ما تعطينيش انايا؟ ها؟ انا بعدا راني احسن من هذا المقطع هذا. كل كل انت اش غناكل خونا في الله راه شد ليا الشهية. ياك علاش كتقولنا حنا هاد الهضرة؟ ما تقولها ليه هو، ها هو حداك. حتى لا اخويا راه ولا ترى ولا مهي ولا كيخلعني يا خويا ما عرفتش علاش. شتي هاد الدراري انا هذا والله ما يخلعني. شتي هاد الفدلكه ديالو كلها كنعرف الاصل ديالها شنو هي. شاشة. تنعرف الاصل ديالها شنو هي. هانا وهانا وهانا وهانا، ها هي من عند زهره جارتي وحبيبتي لاله طامو. بسم الله. ايوا مرحبا العيالات، مرحبا باللي جات وجابت. ما عندي ما نسالك. وهذه المن حتى ليك. الله يعطيك الخير. ايوا شكرا الله يخلف عليك. عاري عاري، هذه زهره وبنتها، هذا باين عليه ذهب امي طامو، عرفها تقيمك. هذه تفيصله. دخلها دخلها دخلها. والله لاله طامو ما تساليني حلوف، الا محبتك في القلب الله اللي عالم بها. وي محبة الجن في الحرمل. شنو؟ انت عا كنضحك. ولكن راه خاصك دير لنا شي زرده فاعله تاركه وتكون بالعونيات. وهي الاولى تاتي الله يهديك، غندير لكم انا اللحم برقوق وغندير لكم شي دجاج محمر، بالحق راه ما كيطيرش من الطباصل. اي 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 تبارك الله غزاله كتحمقي هكاك. ياك انت شيتي انت في هاد الشريوطه حمراء جيتي على مزيناتك. سير. ايوا ها انت لاله طامو راه معزتها كبر من هذا ال cadeau هذا. الله يخلف عليك اختي رقيه. هذه رقيه امي طامو. عرفتها مصاوده. ياك ما عجبنيش. دخلها دخلها تاع حساباتها يلا. دخلي اختي رقيه. تبارك الله تبارك الله وحجاب الله على لاله طامو. الله يبارك فيك اخويتي، الله يبارك فيك. والله الا فرحنا لك، وراه كاع الجيران كيسولوني امتى غادينا الحفلة. لا غنديرها ان شاء الله قريب، من بغي نديرها غنعيط عليك انت اللي تقيدي، تقيدي كاع العيالات اللي ما عجباتكش صيفطيها. خارجه من فمك سمن وعسل. خلينا لك الراحة امي طامو. بارك الله فيك. كتعرفي انت ديري هادشي ياك. غنعيط عليك تسنيني. هانا السي نبيل، هانا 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 هانا، ها قهوتك، ها هي، هانا لاله وريده، هاكي انت. اي ها حليبك. بعد لي هاد الحليب. لا هذا راه الطريره ديال اليوم. هز عليا هاد الحليب. وريده ولا عندها نظام غذائي خاص، ما كتاكلش في اي بلاصة وما كتاكلش في اي وقت. لا انا كنتبرع عليها بهاد الحليب هادي، انا كنتبرع عليها. هز عليا هاد الحليب غدير ليها تسمم وتخلص في قهوتك. لا اسمح لي الله يستر، واش كتسبني دابا؟ كتسبني في المحل ديالي في قهوتي. واه شوف ما حدك هنا ما عمرك غادي تخلص، وانا كنشهد الناس كاملين. السي نبيل الا جا عندي هنا قهوته على حسابي، واش بغيتي؟ وهاد الناس هادو راه شاهدين داكشي اللي كنتي كدير ليا. ها ما كنسربيوش الكلاب، حيد عليا هاد المشحومه. ها ودابا عاطيني الحليب. لا غير هذيك غير سخونيه الراس، دابا راه شربت عقلي وعرفت الخطا ديالي. دابا حنا راه كنبغيوك وكنحبوك وكنفتخروا بك، الله يهديك. الحب امتى بدا هذا الحب؟ الحب كله حبيته فيك، الحب كله. تاراراي. لعب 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 سيرتي الحب. يا بنت الهبيله شوف فيا، راه غادي يطيروه ليك، وانتي الحسرة اللي الدار حدا الدار والحيط متكي على الحيط بقيت تفرجي فيهم. وناري يا ماما تحمقيني، يلا داك النهار كتقولي عندك تشوف مع داك الشمكان. سكتي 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 العفريتي، سكتي دابا تفضحينا راهم يسمعوا. سكتي انتي تصنتي، شي من يكون هو هابط مع الدروج تبعية، ديري راسك بحال اللي تتي هابطة مع الدروج صافي. ايوا يتبسل عليا يلا. يا لاله غيتبسل عليك، يا ربي يا ربي يتبسل عليه. شتي كاع الا تبسل عليك غادي تقولي ليه شوف انا ما تدويش معايا، الا بغيتي شي حاجة سير عند ماما وخليه يجي عندي ولا عليك. صافي واخا. وتوقدي معايا شوية، راه مليار هذا راه ماشي اللعب. دراري عندي لكم اخبار كتهرس الحجر. ياش داك الشاشة؟ عندي اخبار كيسوى الملايين. على من هاد الاخبار؟ قول صاحبي راه شحفتينا، قول اش كاين. انتوما اللي ناعسين على ودنيكم وما جايبين للدنيا اخبار. اخبار على من؟ نبيل. مالو؟ شرا فيلا. شنو هو؟ سيدي كي كتسمع شرا فيلا، وكنعرف حتى السمسار اللي دبر لي على هاد l'affaire هادي، وبغيت اخويا نتبعهم باش نشوف انا الاصل ديال هادشي. ساعة اخويا تبلوكيت، لا فلوس لا والو، خصني نركب في الطاكسي، خصني نركب في الطوبيس، واش انا الخبار كنلقاها طايحة في الارض؟ راه الخبار بغات الفلوس الشريف. صافي صافي، قضية مني فيها نبيل والفيلا، خوت يلا يديكم في جيابكم. راه جبت يلا جبت يلا سيدي او تبركيكه باغينا فابور، راه كلشي ولا بالفلوس. ها راه سيدي، ها راه على الله وعليكم. فلوس تبركيك عندكم وفلوس consommation ما عندكمش. بسم الله. واحد. صافي يا صاحبي صافي. تعوج لي يدي عاب شوية يا صاحبي. oui غنحسبهم في الطريق صاحبي، مالك صاحبي؟ الدراري الله يعاونكم تهلاو. بوشعيب قهوة ديالي. اودي عسير جيب لنا بريكه تكون سخونة. راسي ما غاديش نسمع، ما عرفت مالي انا. والله ما عرفت. علاش تابعني؟ تتجسس عليا؟ مبروك العيد اخويا نبيل. واش راك مبروك ازدي نبيل؟ انا خويا تنتبعك حيت تنعزك. راه الا ما شفتكش اخويا نبيل راه ما كيدوش ليا النهار هو هذاك تيقبيه. انا تنتبعك، انا معجب بك ازدي نبيل. معجب بيا؟ مالي انا الحمداويه؟ انت فنان اخويا نبيل، انت فنان كبير صاحبي. ونزيدك واحد ال plan، شتي ولاد الدرب نقسم لك بالله الا تيخلصوني باش نتبعك، شوفك فين غادي فين جاي، اش تاكل اش تشرب اش تلبس. ولكن كنقسم لك فمي بالله اخويا نبيل بالله انا كنتبعك بالنية الصافية من قلبي. شوف ما كيهمنيش شكون اللي مصيفطك، ولكن المرة الجاية تتبعني والله تنعذبك. حتى بكراحه اخويا نبيل، انت تامر وانا نغامر. النهار تزاديت وانا كنشوفك بهاد الحوايج، الحوايج ديال عام البون هاك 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 هاك. شال الحوايج للولاد وبدل عليا هاد الحالة. هي الاولى اخويا نبيل. وزيدك حتى هذا. bien sûr اخويا نبيل. عرفت كمية؟ اخويا نبيل راه حتى اللي كاينه العود. الله ينصرك اخويا نبيل. Muchas gracias نبيل. Muchas gracias العود. كي جاك القفطان ابي طابو؟ زوين. خويا الغزواني كي داير؟ لاباس عليك؟ وكي داير اخويا الطق؟ وكي داير البلاد؟ كي داير دريس؟ لاباس عليه؟ اي اي خويا علاش لا، ويلي نجي باني اللي ما نجي، مالك عمر العين ما تعلى على الحاجب. لا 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 كاع ما تمحر راسك، عادي طوموبيلتي. وهات يا طامو لا بدا اختي ما تجي، والله العظيم راه الله فوقنا لا توحشناك توحشناك بزاف بزاف، ودريس هو توحشك راه يسول عليك. اي انا هنا نهار ولا يومين، نهار ولا يومين انا عندك. ايوا لا بدا بتجي وجيبي معاك نبيل. يلا بسلامه اختي، بسلامه بسلامه. مخويه هاي عيط، راكي عارفه علاش. هوني حيدي عليا نرد كاع. شد نرد كاع سمعت مزيان. هيا تا هي قال لك دارت الطوموبيل. سيدي مزيان. واش في راسك ولا ما في راسكش؟ ها؟ دارت سيدي الطوموبيل، دارت الطوموبيل تيسوق هذاك البروج ديال ولدها. ولا عندها سيدي قال لك الفلوس يتحرق ما يتم. هادشي اللي ولا عندها ديال الفلوس، هادشي ديال الفلوس. بس دريس اسمعني مزيان اش غادي نقول لك. هذاك الشيء اللي عندها من المناير راه سيدي عندنا فيه الحق. واجمع راسك معايا، وسمعتي ولا لا؟ ودابا الغزواني دابا انت عطيتيها حتى حق باها اللي خلى ليها الورث ديالها، عطيتيه ليها بعدا، نايض دابا باغي تطبع عليها في الرزق اللي عندها. ويلي راك واحد العقرب انت يا عقرب. ايه وداك الشيء علاش نايض تتعرض عليه عالو زي مرحبا بك. ايه ما عرضتش عليها وحدي، عرضنا عليها قالك، عرضنا عليها قالك، عرضتي عليها وليتي ترد عليا الهضرة. ها ما بقيتي لا تحشم ولا تراعي والو، تقدر الكتاف. مزيان اسيدي، اسمعني مزيان اش غادي نقول لك ادريس. اختي طاموم اللي غادي تجي عندي كل صباح ما كاينه العسل الحر واركان واملو والسمن الحار والزيت البلدية، والعشاء والغدا ما كاين غير المشوي المشوي المشوي. يلا عندك الحق الغزواني، نتهلاو فيها، ديها الحمام، دير لها شي حنينه، مالها ماشي اختكم؟ ايه تسدي درقوش كديها في شغلك الله يهديك. علاش تسدي درقوش؟ علاش؟ خلي المراة تهضر، مالك؟ سير. هو سيدي غادي نديها باش تزور القبر ديال الوالد الله يرحمه مسكين. تا الغزواني تيك اللي مات بويا هادي 20 عام هادي، في عمرك تزرتيه؟ فين عمرك؟ كنزورو قال لك ما كنزوروش، لا جالسين ونشوفو من الشرجم، من هنا كنشوف راه الروضة كتبان ليا من هنا من الشرجم نشوفها ونشوف تا القبر ديالو. لا حق اختي راه تا القبر ديال بويا الله يرحمه كيبان ليا من هنايا. وعنده الحق، تمشي تزور وترحم عليه وتاخذ الاجر. ايه تسكتي. ايوا سيدي ومن بعد الغزواني دابا درك تقاري اللي غادي تقرا على بوك القران. واش دابا بغيتينا نهضروا في المعقول ولا نبداو كنفرتوا في الهضرة؟ سيرش اسيدي قولش. ومن بعد اسيدي وغادي نشدها من يدها ونديها في الطوموبيل ديالي. انا نركب ولا ما نركبش؟ وعلاش ما تركبش؟ تركب. حتى انا غادي نركب الغزواني ياك. سير سكتينا ودخلي. وغادي يا سيدي ما نوقفت على الارض ديال السمان. هذا ادريس هذيك الارض لا الصالحة، لا الصالحة، ما صالحه للزراعة، ما صالحه للفلاحه، ما صالحه لتا حاجة، ما تباع ما تشرى، كلها حجر. شكون اللي غيديها فيها؟ والو سيدي، ولاو غير دوك الناس ديال المدينة هما اللي كيجيو يلوحوا فيها الزبل ديالهم، ردوهم الزبالة. وانت ناوي توهبها لها؟ هذا كيفاش توهبها لها؟ لا ماشي ديالها، ماشي حقها، مالها طالباك فيها؟ ادوي. اسمع سيدي، غادي نمشيو نعطيو هذيك وغادي نتصالحوا بها بهذيك الارض. ويني الغزواني واش انت باغي تسطيني ولا؟ بعد مات بويا الله يرحمه كانت تجيك حتى لهنا وتقول لك واه الغزواني اعطيني حقي اعطيني حقي اعطيني حقي، بغيت غنشم فيه ريحه با. اش كنتي تقول لها انت؟ الله يسامح علينا. لا قول اش كنتي تقول لها؟ واش كنت نقول؟ كنت نقول لها مال هاد الارض زرع فيها ابوك الحبق. لا انا ساير نكذب انا. ايوا تحت الله الغزواني لما كل ليا. شنو هي الطنوعيره اللي غادي دير باش ترجع لي هذيك الارض؟ لا الطنوعيره اللي كاينه هي غادي نقول لها راه خوك دريس وانا خوك ولاد امك وبوك، وحنا باغيين لك على الخير وما عطيناكش الارض باش لالا ما تبيعهاش لشي حد وصدق داخل معانا وداير معانا فيها مسمار ديال الجحا وينوض لنا غير المشاكل. كي جاك هادشي؟ والله الا تبارك الله عليك الغزواني، برافو عليك. هيا الغزواني ودرك دابا انت قلتي الارض تاع بلاد السمان، قلتي كل عام راه حجر ما تصلح لا البيع لا الشراء لا الفلاحة، علاش غتصلح لها هي؟ صافي انت من تما لتما يحن الله. نوض نوض درك خلينا نكملوا خدمتنا. نوض يلا نوض يا نوض قاعد. سير سير قدامي سير. تا هو سير. صحة حنا عطيناك فلوس باش تحدي نبيل، انت مشيتي تقديتي لولادك. واش نتوما البشر ما كترحموا، ما كتخليو الرحمة ديال سيدي ربي تنزل على الناس الزوينين بحالي؟ راه الا ما جمعتوش راسكم نتوما راه السي نبيل غيغبر لكم الشقف من الدرب، سمعتوني ولا لا؟ انا راه اخويا شاشة، واش هاد الهضرة قالها لك ولا زدتيها من عندك؟ ال réseau الله يرحم باك، غادي تدخل سوق جواك والا غنقولها السي نبيل، والله تنقولها له. صافي اخويا، انا شنو صافي انا اخويا؟ انا بغيت نعرف غير هاد الشيء هذا، هاد الشيء كله منين جبتيه انت؟ هادشي راه ما سميتوش بنادم، هادشي كله هذا راه سميتو الخير البشر، هذا الخير اللي عمرك ما حلمت يدخل عندك للدار. اخويا انا هاد السي نبيل ما تينغمنيش، تنكرهو، ما تنحملوش، ما تيدخل لياش لدماغي لراسي، واخويا تيتهلا فيا. فين كاين عندك المشكل انت؟ وديها سوق راسك البشر. عنده الحق، دخل سوق راسك، وديها سوق راسكم بجوج. يا على امك كي دايرة، يا ربي السلامة، يا ربي السلامة. على عينين عندكم كي دايرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان. ها صاحبي، انت كيفاش صاحبك؟ اش من صاحبي؟ انا على الكفة ديال الخضرة قلب عليا وجهو، انت كتقول لي صاحبك. مرحبا بكم. نهار كبير هذا. كلشي على المكانة. وي كلشي على المكانة. زوين هادشي عندك. ياك عجبك؟ ايوا. اييه غتخرجي ونعطيك انت واحد وامك واحد. لا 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 طبعا على الضحك. هاي بس بالسطر الله يحفظك من فمك بحال الحم الراس. انا جاوني بحال التقليه باللوبيا، ثقالين على القلب. عندها بلاد. حيدي بنيتي سبعك من فمك، حيدي سبعك. ديري لها السودانية راه مابقاش ديال. يلي صورتك بين عيني كي دير هاي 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 نواشطة مع راسك. ودخلي اخوتي عندي وسمعيني هاد الصويت. مالكي دايرة لك القطران على الباب؟ تعالي ها تعالي باغا نهضر معاك وانا شفنا حد. صافي كوني هانيه امي طامو، هاني جاية. زيد انت زيد. نعم امي طامو. بغيت ندوي معاك. الله يسمعنا اخبار الخير امي طامو. كاين الخير ان شاء الله. ان شاء الله. اش بغيت نقول لك بنيتي، انت راك عزيزه عليا. والله يا ودي امي طامو، حتى انت عزيزه وغاليه على قلبي بزاف. الله يخطيك. راني حاسبك بنيتي بحال بنتي، راه ما كاينش فرق بينك وبين نبيل. عارفه اللي كاين امي طامو. عارفك يا بنيتي يتيمة وعارفك ما عندك حد غير الله سبحانه. داكشي علاش انا بغيت نقول لك زعما نزوجك لولدي نبيل ونحطوا الراس على الراس ونجمعوا الشمل. اش قلتي؟ واش غنقول لك امي طامو، نبيل عزيز عليا، عزيز عليا بحال شي خويا، بحال ولد خالتي، بحال شي واحد اللي من دمي. وانتي خلاص راكي عزيزه اكثر وفوق راسي امي طامو. غا هي انا هاد الموضوع ديال الزواج ما معمراش به راسي دابا، ويكون خير ان شاء الله، يكون خير. بغيتي شنقول لك، انت دابا يلاه قلتيها، قلتي عزيز عليك وبحال ولد خالتك، وعلى ولد خالتك ما محلوش الله عليك، والزوجة بنيتي راه سترة. اش نقول لك، ما عندي ما نقول لك فهاد. شوفي انا بنيتي ما نكلفش عليك وما نبززش عليك، حيت انا هكاك رانا ما بزز عليا حد نهار اللي بغيت نتزوج. حاجة غنقولها لك، راكي عزيزه وغاليه، رانا نتسناك بنيتي حتى يهزوني ربع القبر. الله يحفظك امي طامو، الله يطول لك في العمر ويخلي لك صحيحتك، وعلى انا شكون عندي من غيرك. الله يرضي عليك، الله يرضي عليك، ويكون خير، يكون خير ان شاء الله. Bon appétit. Merci. Je vous en prie. دروك حنا هادو خاصهم مطيشه ما نعرفوش نصاوبو في الدار. هادي l'entrée. شلاضه هادي. L'entrée امي. بحال بحال. شلاضه شلاضه. امي راه ما جايباناش الماكلة. واش جايبك؟ امي راه في البيت ما كنقدرش نهضر معاك، راه ما كنقول الكلمة كتكون الحومه كلها ساقط الخبار. اش غادي نقول؟ وسيقوا الخبار بغاو يسيقوا، حنا ما سير نذبحوا ونسلقوا. امي بشوية راه restaurant هادي. ولا كانت restaurant حنا ما نهضروش. وهذا مالو يجبد عليا في حناك، واش كاين؟ امي انا راني عييت والله تا عييت. تاج حجر؟ راه الناس كينافقونا، راه فين ما دزت ما كاين غير النفاق. ها اللي بغيت تشارك معايا، ها اللي تيتجسس عليا. انا عييت امي والله تا عييت. هو نافق اللي بغا ينافق، حنا مالنا. يحذر اللي بغا يحذر. انت مالك الخير بغا يجيك لبين يديك وبغا تغمض عينك وتنقزي، مالك؟ ها؟ امي هذوك البنات اش كيديروا عندنا في الدار؟ ياك السلام ما كانوا كيقولوه ليا، دابا اش بغا يديروا عندنا في الدار؟ حباتي راه صحاباتي هادو، انت مالك بغيت تحرم عليا صحاباتي في داري؟ شوفه فرق ليا مع صحاباتك. اتقي الله في نفسك امي. اتقي الله في نفسك امي، اتقي الله في نفسك، اتقي الله في نفسك. وليتي كتعطي الرشوة 10-0. اتقي الله في نفسك، الرشوة هما اللي خوينا اللي ما نبروفيتيش. ماني انا بغا يجي الخير تال عندي انا ونزقلو. ها ترى انا ما عندي لا ثقة لا فيك حتى لا في الزمان. وخلي الغزواني مالي فيها؟ خلي الغزواني كيعيطني اكثر من اي مرة. ها امي واش هاد الناس تسطاو؟ واش كاين شي واحد عنده مليار وغيسكن في دوك الوجوه مع ديك الحومه؟ مالو بغا يطير، بغا يفرفر يدير جناوح، مالو ولا سوبرمان، واللي عنده مليار راه خصو يبقى ساكن تما. اش بغا يقولوا كاع؟ غايقولوا راه كيبني شي فيلا في شي خلا ولا كيبني شي فيرما ولا. انت مالك سير مع الوقت. وانت اش قلتي؟ حنجر بغيت تحنجر، حنجر اللي بغيت تحنجر. اما انا راه دويت معاك. اش هازين ناموس؟ ناموس راه كياكلوا به. وكل ما تاكل، كل ما تاكل. صافي كولي كولي امي كولي، صافي كولي امي. وكل عتا ساعة لا رحنا نتسناو جابوا لنا الزيتون شوية، جابوا لك الخص ومطيشة، خص ومطيشة تا كاع حاجة وشان قربتو فيها على الكلاف مارشي. الو، oui، هو هذا. اها، كيفاش؟ علاش اخويا؟ اخويا علاش ما غتصوروش الفيلم؟ الو الو. ربنا به ربنا عليه، برش عليهم كاملين. لا انا علاش؟ شنو عندك شي مشكل معايا؟ الدار الايام غادي ترجع للميزيريه ديالك وغنضحك عليك مزيان. هاك وعرفتك مي. ايوا بعدا راك يا وليدي شوشتيني وراك تعطلتي تعطلتي. امي حورية ما زلت على بغيتي تشرب انا. يلا تصبحوا على خير. تمام. تفضحنا. مالها تفضحنا؟ اش كاين؟ اش كاين؟ مشى كلشي. اشنو اللي مشى؟ حيدوا لي الديفريمون. شنو هي؟ الفلوس اللي كيعطيهم حيدوهم ليا، حيدوا لي الطوموبيل، الشيفور، حيدوا لي كلشي. علاش هادشي كله؟ ما بقاوش بغاو يديروا الفيلم. بقاوش غيديروا الفيلم كاع؟ يا ودي يا ودي يا ودي يا ودي اللي عول على التمثيل. شوف وليدي ما تبقاش على راسك، شوف طلع ليا في راسك. هي المليار. وانت كان عندك شي مليار؟ لا. ياك المليار في روسهم هما. اي. وحنا بغا نقلعوا لهم من روسهم. لا. وياك عادك تمشي تقول لهم هادشي، عادك تمشي تفضح راسك. راه لا مشيتي تا قلتي لهم شي حاجة راه دا يدوزوا علينا داك الشيء وكثر من داك الشيء اللي كانوا مدوزين عليه. ومنين غنجيبوا لهم الفلوس دابا؟ ولا عليك، باقي عندي شي حاجة انا غنعرف اش غندير بها. وانت خرج نقي ودخل نقي، فهمتيني؟ خرج نافخ ودخل نافخ كي كنتي. نسولك على الطوموبيل قول لهم راه في الكراج، فهمتيني؟ وهز هذاك العجب وتشحرين حق بوك تنانف. لا. المهم هو يبقى ولدي مليونير. راه ماشي بحال. انا المعلم. شكرا اخويا، الله يجزيك بخير، بارك الله فيك. ونتمنى نتخلص في هذه لا دير لي عاوتاني. لا كاين خلاص ان شاء الله، دير بعد قهوات حيل حسبهم هما عليا كاينين موجودين. يلا. ترى أمة محمد جالسة كتشرب القهوة بخير tranquille مع راسها، وانت حضيني أنا كنصنع الصوارخ أنا هنا. تا التليفون أصاحبي دابا يسهل عليك الله وتاخذ بحاله. راه نعم سيدي، داكشي اللي قلت لك راه هو اللي كاين. راه خونا في الله تلاح الانتخابات وراه بدا تيوجد في الحملة ديالو في راس الدرب. نعم اي نعم سيدي، اي هي دابا، اي هي الاولى. نعم سيدي هي الاولى. وهيا سخن لي القهوة على بال ما نرجع. سامية. سلمى. سلمى. هاكا سلمى. سلمى جوج. اجي يا سيدي. انت دابا باقي قرا؟ ديري هذاك الله. تبارك الله. اسميتك؟ ايمن. ايمن. عقل عليه ولا التريكو خضر. اييه. هاكا وليدي. اسميتك؟ انس. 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 هايدي يا. احنا ساليناهم دغيا امي طعم. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. الله يكثر خيرك. هاي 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 كاع هادشي وقع، قضية خطيرة. راه داكشي اللي قلت لكم نعم سيدي هو اللي كاين. وانا نعم سيدي من شحال هادي قلت لكم ردوا البال مع داك نبيل، راه ما ساهلش. الناس راه محزمين نايضين ومقومين لهادشي، وما مشى تكحلها وترشح الانتخابات. كاينه ولا لا خويا ال réseau؟ كاينه اخويا شاشه، وانت كيشي. نعم سيدي، الناس راه من بكري خدامه كتفرق في الخيرات. هذيك طامو قول لي تجي عندي دابا لهنا. ولكن نعم سيدي، الا ما بغاتش تجي لعندنا لهنا كي غادي نديرو معاها؟ الا ما بغاتش انا نمشي عندها. يلا سيدي نمشيو عندها. نمشيو عندها. نعم سيدي، تفضلوا. نعم سيدي. انا وليدي تابعك، تابعك وصافي غادي. لا راه شي ناس اللي بغاو كان عم مسخر، قال لي كلمة انا جاي غنكلمك. وليني شكون هاد الناس؟ ها شي ناس هنا في الطوموبيل، عاد سمحي لنا ودي امي طامو. سمحي لنا الله يرحم الوالدين. فين الطوموبيل هادي؟ هانتي دوزي امي، دوزي هنا. هنا؟ تبارك الله على لاله طامو. تفضلي يا لاله. مرحبا. ديدي يا امي طامو، مرحبا بك. تفضلي. مرحبا. السلام. وعليكم السلام، مرحبا. بخير. ما عرفتينيش؟ لا. انا البرلماني ديالكم. تعرفوا تفرشوا بادين بكري مع راسكم. اي كنفرشوا بكري باش نرقدوا بكري. لا ماشي تنقصد لك انا التفريشه نتاع الركاد. التفريشه نتاع الانتخابات. انا البرلماني ديالكم ولد البلاد، انا اللي خصني ننجح. اش حب الخاطر تنجح. شوفي غنجيك من الاخر، هذا الشيك هذا خديه، المقابل ديالو ولدك نبيل ما يفكرش يترشح. وعلاش؟ ننجح انا في بلاصتو. هذا نتوما حيت قدام خاصكم ديما تبقاو. ايوا طن هذا الشيك غادي يغني على الترشيح. هذا خذي هذا ديها فيه فليسه تبارك تبارك الله. لا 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 ما قاعد والو. شوفي غادي نكتب لك شيك اخر. هذا هذا راه مهوقر تبارك الله. يا مهور مهور. كوني ليار على خاطرك. احضر الله. كن خير. تحياتي. ربي يخليك لنا. تحياتي وسلاماتي. يلا الله يعاونك لاله. الله يعاونك. تهلاي ليا في راسك. شفتك في الرادي، اصدقاء الامس مشاو. اطلقوا الاشاعات ودازوا الانتخابات. يعني دايرين لها طريق. شيش غدير؟ خلصني عافاك. واش عيب كتقيد؟ خلصني عافاك، انتوما كلشي كديروه هنا عباد الله وانا ما مستافد حتى بصله. نوض الله يرحم لك الوالدين، ما عندكش فلوس نوض. اشرب قهوة ونوض. نوض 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 حسب الخطاوي نوض. شربها انت كاع. داكشي اللي غندير. تسناك تتقول لي انت شربها. هاي العادي. بس مدبره على راسها. وانا الله كريم، شكون اللي باقي جالس حدايا دابا ولا جالس عندي ولا؟ مي طامو ها هو الصاك ديالك خليتيه معايا. ارضي عليك بنيتي. مي طامو فين مشيتي مع ال réseau قبيلة؟ علاش بغاك؟ ال réseau؟ دري. هي ال réseau. مشيت معاها واحد الراجل عيط عليا، كانت مرتو سخفانه ومشيت جبتها شوية قطران الحمد لله شوية لاباس. مي طامو شفتك وليتي تخبي عليا. لا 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 وليتي تخبي عليا. لا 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 دابا نعاود لك تجيبها الوجيبه. يلا انا مشيت. شوفي سدي الباب. واخا مي طامو سدي مزيان. امي اش واقع؟ قلبي امي قلبي. وناري اش كاين؟ وبزاف هادشي امي. بزاف وديال من هادشيك. هذا عيط على هذاك البرلماني، مشيت عنده قال لي قولي لولدك ما يترشحش. قلت ليه بقيت نشوف فيه بحال هكا وخنزرت فيه، هو شد من عندي عاود شيك قطعو عطاني هذا كتب واحد اخر عطاه ليا، قال لي قولي ليه ما يترشحش. امي وليتي مخربيقه. انا وليتي مخلويضه. كيفاش غنترشح انا؟ كيفاش؟ وماني انا قلت لك سير ترشحو، انا ما قلت لك سير ترشح، راه هو اللي قالها، هو بخاطرو. ودابا انا كيفاش غنسحب الترشيح ديالي؟ دير ليه؟ ونحيدو نحيدو. تحيد ترشح الا ترشحتي حيد وانت في خاطرك. لا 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 لا، انت يا امي اما باغي تدخليني للحبس اما باغي تدخليني للسبيطار. اويلي شنو هذا الحبس؟ هذا تقول هنا شنو الحبس ولا السبيطار؟ راه الحبس هو هذا اللي كنا فيه. تما تدخليني للحبس. مريم انا جاي عندي الخير غير تلفيني ديك نلوحو. امي اش امي؟ الغمة وسير الخلا. والله لا كان كيموت بوه بالجوع كاع ما كان يدوي. ما عرفتهاش شحال فيه وخرج عينيه. وردة حتى امي طاموها وردات تبعت الفلوس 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 الفلوس، خايفة ترجع للميزيريا وردة، خايفة من الناس. وردة والله ما عرفت واش كاع الناس عندهم الحق ولا اللي غلط. تلفات ليا جرية وردة. يلا نمشيو، تلقى امي طامو دابا مهولة علينا. يلا اجي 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 اجي. وردة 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 وردة، فك انت اللي عندي، انت اللي عندي. وردة وردة وردة، فك يا وردة. اش درت لك؟ اش درت لكم؟ اش درت لكم؟ اش درت لكم؟ وردة فكي فكي امي طامو كتسنانا. فكي فكي يعطيك خريبة. فكي فكي انت اللي عندي، انت اللي عندي يا وردة. وردة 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 وردة. ونبيل ما عليه والو، ما ميتش. لا ما ميتش. وين كاين؟ هادشي عليك اخويا، بلاتي امي طامو الفلوس ندارت بشوية عليها بشوية بشوية. عزاونا واحد في المرحوم اخويا نبيل، انا والله ما غنعرف كيفاش ندير نعيش في الدرب بلا بها، وحق الله العظيم ما غنعرف كيفاش ندير نعيش. امي طام الله يدوم المحبة. وي وليدي كانت ديما تابعاك. الله يصبرك الله يصبرك الله يرحمها روح، الله يرحمها الله يرحمها الله يرحمها الله يرحمها. كانت درويشه مسكينه ما تشبه كاع الكلاب، كاع الكلاب ينبحوا عليها بس ماشي حسه. هي مسكينه، هي خوتي كانت درويشه بحالك. حيدي حيدي. شوف مشات لينا وريده مسكينه، مشات. لما غنعطي الحليب درك لما راك في راسك. انا واحد اخا نبيل كاس السيجارة ديالي عارف كاش كمية. الله يصبرك، الله يحييك. مشى معاك، مشى معاك راسك خالتي، مشى معاك، مشى معاك، مشى معاك. صافي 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 صافي. الله يرحمها لاله طمو، كنا عليها لقينا عليها. بسم الله، بسم الله عليك وليدي، بسم الله عليك، بسم الله عليك، بسم الله عليك، بسم الله عليك، بسم الله عليك. تفحر الله، تفحر الله وليدي، تفحر الله. بسم الله عليك. نبيل، نبيل. ياك لاباس، شنو واقع؟ بسم الله الرحمن الرحيم. وليدي اتساع، خليني بعثوا الاتساع. وتبقى بوحدي، واش ما عنديش الحق نبقى بوحدي؟ نوض نوض اخويا نبيل بيتي، نوض انا نبقى مع امي طامو. نوض وليدي، نوض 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 وليدي، نوض. ابشوي وليدي، ابشوي، ابشوي عليك. سير. صافي امي طامو. بسم الله الرحمن الرحيم. رجعت نعسانه نعسانه. بسم الله. الله عليك يا بنتي، خير. نبيل، كلنا بقات فينا وردة نبيل، ولكن انت راه بقيتي فينا كتار. ما تبقاش اخويا داير في راسك هاد الحالة هادي. 4 ايام وانت ساد عليك، حتى لين غادي بهاد الحالة هادي. خرج اخويا، خرج، فك عليك من هادشي. عافاك عافاك. على وجه وريضة، على وجه امي طامو. قتلني نبيل، ها قتلني بنيتي، بقى ياكل ما بقى يشرب ما بقى يخرج من هذاك البيت، راه غيموت هذا. ما غاديش يموت امي طامو، راه انت اللي جالسة كتقتلي في راسك دابا. انا راه كنمشي عنده، كندي ليه الماكلة وكنجلس نتحتت معاه وندوي معاه، وانا وياه كاع نخرجوا دابا. بصح والله. رضي عليك يا بنيتي، الله يحفظك، انا كندير بلا بك انا. الله يخليك ليا انت يا امي طامو، كوني هانيه من جهته، انا غادا لعندو. الله يرضي عليك. سير بنتي سيري سيري جي يكون معنا هاد لقمة الخبز. هلا سيدي، ها الحويجات ها هما جبتهم ليك، وها كتحسن وجهك هاك. نبيل هاكا باش تحسن وجهك. شد. عرفتي شنو انا اللي غادي نحسن ليك؟ يلا ايوا شكون بحالك؟ انا اللي غنحسن. يلا نخليك تحسن على خاطرك. نبيل نبيل يو كنبغيك، سير الله يرزقك بشي كلبه افضل منها. لابسه الموف. علاش لابستي نبيل؟ تبارك الله عليك اخويا نبيل، والله حتى فرحنا. وليدي وليدي رد عليك رد عليك رد وليدي، دابا راه غادي دوز ليا الماكلة. رد عليك بنيتي، انا كندير بلا بك كندير بلا بك، انا كندير بك ليا امي طعمو. زيد بنتي زيد زيد، شحال هادي ما ذقتي ماكلة ميمتك. زيد زيد بنتي. بسم الله. نبيل نبيل نبيل، رجع له رجع له. انت هذا ما جايش عيطتي ليه؟ ها؟ وقيلا يكون في السطاح ولا في شي بلاصة. انا راه ما نحمل تحط الماكلة ونبقى نتسنى في بنادم. ديما هو يدير لنا هاد الحالة. في بالك اش عندك؟ لا والو، بس امي طعمو. وش قاعد تحكي في ركابك وهاد اليمات؟ ما عجبانيش. لا والو، بس امي طعمو، غير بغيت نقول لك شي هضره. يا ايوا الله يسمعنا، قولها الخير قولي. امي طعمو، انا قبلت باش نتزوج بنبيل. ربي والله ربي ربي. ايوا شنو اللي بغيت انا؟ شنو اللي بغيت؟ نبيل نبيل نبيل. ما غاديش يسمعك امي طعمو، مشي انا نعيط ليه. ها هو جا نبيل عمي طامو. زيد عليك زيد زيد. حرقة راه غنديرها في عينيا، انا راه ما عنديش البنت وجاب لي الله بنيه. ها هلا اختك عمي طامو. الله يعمر ليها الدار. ياك. انا غنمشي نصاوب شي حاجة ونجي. كيفاش قعدتي ما لقيتهاش ملي قاعد الحشمة؟ لا لا خليها. ها وين؟ لا لا خطي ناحية تلقى. اسمع وليدي يا نبيل، هذاك تكون هبيل، عرفتي تقول لهم راه ما عندنا والو، راه ما عندنا لا فلوس لا والو. راك تا قلتي لهم ربحت شي حاجة؟ انا ما قلت لهم والو. ياك هو مشاو صابوا داك الشيء راسهم وداروا، خليهم غالطين ودبروا راسهم، حنا سوقنا حاجة اخرى. هذاك الشيك اللي عندي، الشيك اللي عطاني هذاك اسيدي راه غادي نمشي ندير به شي بيعه وشريه ولا ندير شي حاجة باش نقضيو هاد الايامات نسلكوا امورنا. و خالك غزواني راه خصنا نمشيو عندو، على بدا خاصنا نمشيو، يعيط وعاود نمشيو عندو العروبية ونحيو صلاة الرحمن، وليني راه خاصنا طوموبيل. وملي غتجيبي طوموبيل امي؟ باش نجيبو طوموبيل امي؟ مال الطوموبيلات خاصينو، راه قال هما كاع كريو فيهم عبر 4000 5000. خالي خالي خالي، كون كان خالي ديال بصح كون ارض لك البلاد ديالك وخلانا نتبرعوا. سيدي نمشيو، حنا نمشيو نحيو صلاة الرحمن وديك الساعة يحضر الله. وغتمشي معنا حورية؟ هو دغيا نحور كان غنخليها موراي، يعمر لي ويبقى نخليها موراي. يعمر ليها الدار. وييه كانت كدور قدامي وما حاملت نهضر معاها. شوف دابا هي اللي وقفت معنا في هذه الازمة. اييه هي اللي عاونتنا في هذه الازمة النفساويه. والنفسية امي، النفسية. نفساويه. والنفسية بحال بحال. الازمة النفساويه. هز كول لا بغيت تاكل. هذه ما تلاحظ عليا. كامل. امي غادي ندخل نشرب معكم واحد البراد ديال اتاي، وملي تبغيوني عيطوا ليا. علاش اخويا انت في غادي؟ خلي بيتي غبر باش يبان الهيبة ديال نبيل من المليار. المليار امي، المليار المليار. بحال بحال. المليار. المليار. مليار. وتعاكس معايا المليار. سوق ولا بغيت تسوق، بركة من الهضرة. فاتت. راه فتنا القرينة تاع الدوار، فتناها. راه ماشي قاد. تبارك الله تبارك، نبيل هذا اللي صايق. نبيل إيه. والله ولا راجل تبارك الله. هاي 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 مرحبا مرحبا. الله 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 على اختي طام. الله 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 الله. مرحبا اختي طام. نبيل مرحبا، ونهار كبير هذا، هذا نهار غليظ. كي داير اخويا؟ كبرتي تبارك الله تبارك الله، كبرتي يا كبرتي. كلشي بخير، كنتي لاباس؟ ارلي اختي ارلي اختي ارلي اختي ارلي اختي. اخويا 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 اخويا. مرحبا مرحبا باختي طامو، مرحبا والف مرحبا. ايوا زيد مرحبا باختي، من جيتك عندي على الراس والعين. ايوا هذا مالك اخويا محل راسك مالك؟ حنا راه حنا خوت خاوه وتخبطنا في كرش وحده، مالك داكشي كله كاع. طامو راكي اختي بنت امي وابويا، ومرحبا بك والف مرحبا بك انت وبولدك نبيل. مرحبا بك يا نبيل وبهاد الدريه اللي جات معاك هي. والله يا اختي طامو الا كان مسكين باغي يذبح لك ضروبه. ياك ايه انا قلت لي لاش تضيع علاش. اييه انت طامو تستاهل اكثر. اي مرحبا اختي مرحبا. يلا بارك يلا عيد طويل الخير. بلاتي مبارك. في مال الحوار يخافوا منهم عباد الله. زيد. انت خلعتي علينا مبارك. سير جرو ديو تجي تشاريج وتما، يلا. زيد زيد. سير سير، زيدي عاوني راسك، عاوني راسك، اش كتتفرجي؟ دوز يا بنتي دوز. انت بغيت بغيت. الله يقوي الخير. مرحبا بختي، والله راني فرحان والفرحه ديالي الله اللي عالم بها. ايه عارفه. ولد اختي كبر، تبارك الله تبارك الله. ايوا جد زيد. قلتي ولي كان سرق لك الماكينة الحسانه وكررتوش. وي كان بيريد ويلي ويلي. والله اخوتي طام اخوتك الغزواني ودريس واحلى ليهم من جهتك. لا انا عارفه راسي واحله ليهم. لو كنت شتيهم مساكن بعد يتفكروك كيطيح علينا الضيم، ما يبقى عندنا لا قود لا في الماكلة ولا في الشراب. ايوا الحمد لله اللي تجمع الشمل، حتى مي طامو مسكينه راه كانت بحال مقطوعة من شجرة، ما كاين اللي يسول عليها ولا اللي يطلع عليها. مسكينه كون شتيهم منين كيترحموا على المرحوم ويتموا جايين كيتنخصوا كيف الدراري الصغار، وها كيدوروا قدامي او كيقولوا لي ما عرفنا كيف دايرة اختنا، واش واكله ولا جيعانه، مغطيه ولا عريانه، اللهم السالين حنا. هما مساكن كيقطعوك من لحمهم. انا عارفه عارفه خوتي مساكن، انت شي مديرة العاقه. اش قلتي اخويا؟ قلت لك عارفه خوياتي مساكن، انا وكنت طريقه سلام راه تقول لك ما انا عزيزه عليا والله الا كنقطعك من قشوش. ياه عاقلة عليا وانا خليتك عام علوكه وجراح في انا بلا سباطة او راسك مشعكك. انا راه ما كنتي تقتليني حتى عام حرف هذاك الطرف تاع الخبز او ما كان تيعجبني تنوضي به سناني. ياه شنو ولا شافها امك حقتي فايزه. الله الا تعزيز عليك الضحك. مرحبا بختي طامو، مرحبا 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 وبالف مرحبا. وغدا ان شاء الله غنمشيو للروضه نزوروا الوالد الله يرحمه. ان شاء الله. يلا العيالات يلا راه اختي هادي يلا يلا. ايوا ايوا يلا. شوف مرحبا اختي طامو. ايوا حفظك لي يا خويا. الله الله توحشناك والله. لا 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 توحشنا. بارك بارك الغزواني بارك. زيد شوية زيد شوية زيد شوية قال زيد شوية زيد شوية. انا نقول لك قال لك اسكت. حل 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 رانا وحل توا. نزلي نزلي يا طامو اختي، نزلي نزلي. هات يا طامو كاع دوزه. مرحبا بطامو خويتي، مرحبا بك. هانت يا هاد الارض هي كلها ديالك، رزقك. رزقي؟ اييه. اش من رزق سيط الله يهديك. ويلي يا طامو انت اللي الله يهديك، هذا راه رزقك حر مالك ديالك ورثتي، على من غادي تخلي ورثك؟ ويلي. ورثك كنت محتاجه به، اما دابا ربي غناني عليه. شوف شتي هاد الشيء هذا اللي قلت لك من هنايا، هادي راه كلها الارض ديالك، هاي من هناك تالي مشات عتلي عتلي عتلي، فهمتي ولا؟ امي طامو هادي ارضك. ايه هاد الارض هادي شنو غندير بها دروك انا؟ نعرف انا شي فلاحة، نعرف شي حاجة؟ والو، وانا بعدا جات حداكم ليه؟ الله يهديك الله يهديك. اش غادي ديري بهذيك اللي حدانا؟ اش غادي ديري بها على الحجر؟ ما صالحه لا الفلاحة، ما صالحه لا الزراعة، ما صالحه حتى شي حاجة، حتى البيع والشراء ما صالحاش ليه. وانت طامو اختي قلتي بغيتي ارض فين تشمي ريحه بوك، وكاين هادشي ولا ما كاين؟ ايه هاتي يا اختي طامو. ها ايه يا اختي، ومرة مرة جي من المدينة وهزي غا حجره هكا ها وشمي فيها ريحه بويا الله يرحمه. اي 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 بارك عيقنا على ريحتكم اللي عطات. اش قلتي؟ اي المعروضة من الخير. صافي خويا اللي كاينه اللي درتها هي اللي كاينه. ايوا هاتي يلا ادريس يلا. يلا طلعوا طلعوا. الله يعطيكم الخير. طلع يا ادريس. حلقة حلقة الباب راه. هاجي اختي طاب ماشي. زيدي. طلعي يا بنيتي طلعي. طلعي طلعي. ماشي. طلعي. طلعي. اي تبارك الله تبارك الله. بشو جايدي بشو جايدي؟ هاي. رانا حاصله هذه، حنا نبقاو قاعدين هنا. ودريس تا هو فين خوك زاد؟ حنا بغينا نقولوا له عرس لا ما نزيدوا في حالنا. وانت يا اختي يا طامو جاية مقذوفه وغاديه مقذوفه، ما قلت راه الغزواني متهبط على ال village يقضي شي غرض عند العدول وهو جا. العدول؟ ولاش هاد العدول قال؟ واخا تي طامو وجلسي ترقده، والله العظيم انت مسخينه بالقعده ديالك. والله شوف والله ما شبعنا منك. تقول سي مالك اش عندك الله يهديك؟ لا ودي راني ما نصايبش، راه انا عندي شغالي. نوضي بنتي الله يهديك ولا هاد المدينة هادي ودات كطعم ودات. السلام عليكم. وعليكم السلام. ها ولا لا الصباح هي تسول فيك. اييه اختي طامو، انا اختي ها الوريقان بالصحة والراحة وبالعدول. ايوا بسم الله. شدي شدي مع خويا، شدي. هاك شدي يا بنتي، خليهم عندي خليهم عندي. انت علاش محي راسك اخويا؟ علاش؟ واه راه انا ما عندي لا غرض لا بالارض لا والو، لا انا لا نبيل لا والو، راه جينا نشوفوكم لوجه الله وسلام. لا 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 اختي طامو قال لك الله يهديك، هذا حقك وهو رجع لك، وهو رجع لك خويا الغزواني وبالكتبه وبالعدول. يا طامو شتي اختي هذيك الارض والله العظيم كو كانوا غا شوية ديال الفلوس، غا شوية ديال الفلوس يا بابا، هاد الارض هادي تردها جنة خضراء والله. ويني اويلي يا ويلي يا ويلي، ويني الفلوس، الفلوس اللي ما كايناش، الفلوس اللي ما كايناش. وييه راه قال لك اللي ما عنده فلوس كلامه مسوس. هي اختي كلامه مسوس منحوس مطلس مفكس. هاي طامو وانت اخويا تسمع اش غادي نقول لك، علاش ما نتعاونوش على الارض ديالي، البلاد ديالي ونخدموها، انت تعطي المال وانا نقابلها بالخدمة والحرث وكل ما تحتاج ليه، فهمتي؟ وديك الساعة لالا حقك غادي يوصلك حتى لعندك، وحقيت انا ناخذه والله راه شاد علينا. هاي و البلاد ديالك ولا ديال دريس؟ لا اختي طامو، لا هي ديال الغزواني. هذه هي اللي كنا حنا قسمناها في الاول، بعد قسمنا وعطيناك حقك تاتي. وانا الارض ديالي راه هي اللي جات من توال قرن تاع الشجرة اللي هاي هاي هذاك اللي مقرن الشجرة اللي وجا كدا. اي لا وما ملي قسمنا ولا قلت لك هو طرف واحد راه مخوج بحال بحال كيف كيف ياك الغزواني. منها كيفاش منها عندها هاكا هي عرفتها عرفتها عرفتها. وعلاش انا عطيتوني ديك الارض فيها على الحجر والصفا ما حصل حالها الحرث لا والو؟ طامو طامو الله يهديك اختي، طامو شوفي طامو شوفي البلاد ديالي وغادي نخدموها انا وياك، فهمتيني؟ انا قلت لك ومن بعد انت غادي تشري غليمه وتشري بقيرات وتديريهم تما وما يجي فين يدور لحم حتى تولي عندك الفيرما كلها بقر. ايوا اش بغيتي؟ ايوا اش والله الا حالتي طامو زيد قلنا هذيك الارض راه قريبه لك المدينة، تبني فيها بيت ولا جوج ديال البيوت وتولي تجي تفجي فيها ياك ادريس. نتعاونوا انا وياك على هاد البليده. ها؟ انت غتعطي واحد شوية ديال الفلوس، واحد 10 ديال المليون ولا 12 مليون فجاتك كاع. ها؟ في والو. شنو هي 10 ولا 12؟ ايه تا مليون كاع مليون ديال الدرب كي والو. اش قاضيه كاع قاضيه ولا راه كناكلو عشان دويسات وداك النبي. اش بغيت نقول؟ نتشاور مع نبيل ونردوا الهضرة بعضياتنا ونقول لكم. ويلي يا طامو، لا نبيل خليه ليا انا غادي نتكلف به. ايوا مالك؟ ضامنيه زعما. ويلي امي وتعالي يا امي. طامو اختي مالكم من هاد الزربه؟ مازال ما جلسنا ما تكلمنا ما ويلي. لا عايش كنوض نوض. هيا جاية ويلي. تندير نشوف. هاي هاري سانطاش يلا. هذا مالو، هذا مالو على هاد الزربه؟ خويا الغزواني مالو؟ ما عرفتش، الغزواني ما عجبنيش. ها انت سيدي ما بغاش تجاوب من نهار مشات وانا كنتصل بها بالتليفون ولا بغات تجاوب. وعلاش ما بغاش تجاوب؟ علاش؟ ولكن انا عارف اش غادي ندير. انت شناوي دير ثاني الغزواني؟ غادي نطعن. انت في من غطعن؟ طعن في راسك. غادي ندعي وغادي نستانف، فهمتي، وغادي نطعن وغادي ندير 12 ديال الشاهد وغادي ندفع الدعوة للنقد والابرام، فهمتيني، ونفيق بوعزه من القبر ونعاود هاد القسمة من الاول، وغادي ندعي اختي طامو وولدها، وغادي ندعيك انت، وغادي ندعي راسي. هاي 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 الغزواني، وانت تعرف هادشي هذا كله وخازنو عليا. دابا درك انت الغزواني راك عدتي بوكادو، بوكادو صحيح ماشي؟ بركة من الطنز، سير تنز على راسك. اصحاب لك انا صغير تضحك عليا. ايوا انا صغير انا تضحك عليا، تقول لي غنطعن، فين من غطعن؟ هاي هاي هاي. دابا نشوف، دابا غادي نشوف اش غندير ليها. مال هذا الغزواني؟ هذا ابراهيم هذا ما تيجي غير ما كانت تجيب شي اخبار ملاوطه. الله يحضر السلامة. امين. الله يسمعنا خير يا ربي. امين. ادريس انا قلبي مشدود عليا، قلبي مشدود عليا. واحد السلام عليكم. وعليكم السلام. اش كاين؟ ورا اليابان اليوم نقول. قول اش بغيتي تقول، كيفاش عرفت شو قول، اش عندك ما تقول؟ والله يجزيك الحجر اليوم تشوف ونقول. ابراهيم واش شي خبار زينة ولا شي خبار ملوطه ثاني؟ اخبار زينة وفايته زينة الليل. الراجل سير يقول لك اخبار زينة، ماك تاعك دغوباشتك. الله يعطيه. اش نعطيه؟ اش نعطيه؟ نبقى غنعطيه ولا؟ تعطيه قول لي. ما عرفتش اسيدي واش هو فين ما جا نعطيه، اش بغا يكون هو كاع؟ عطية الغزواني، عطية. مصيبك على هادي. شدك حيه من البورد ان شاء الله. هادشي اللي كاين. يا عبدي طمع الدنيا. سيرش. غناكم الله، غناكم الله، غناكم الله. وابراهيم ياك غنانا الله، اش بغيت تقول؟ قولش. وغناكم الله وعطاكم، وغادي تعقلوا معنا. ارضكم في عين السمان دخلت المجال الحضاري. اييه ولات تتسوى المناير، والمناير المناير المناير الحاج. ناري ويدي الحاجة، ناري ناري ويدي الحاجة، ناري وناري على الارض مشات يا عباد الله. يا ويدي يا ويدي انا اللي قتلني الغزواني. سيري يا البنت عيسى. اش درتي يا وانت انت اللي درتي هادشي بيني. ارض بويا مشيتي كدير بها. مشات يا عباد الله. عطيني رزقي، عطيني رزقي. خلينا وانت انت كنت وين يا عباد الله؟ هذا الارض مشات. ابويا وابويا وداك الغزواني سواني يا عباد الله. الغزواني سواني يا عباد الله. واخر شيء انا يا عباد الله. تقتل بوك انا يا ابوك، والله يا ابوك انا يا ابوك رزقي وزوجني. بغيتو الحق الدراري، والله تا نبيل خلا بلاصتو في الدرب. سبحان الله، اللي سمعك دابا شاشة كاع ما يشوفك قبل، كنتي كتكرهو ها، ونهار ما طالو التداوي فيه. والله صاحبي انا ما كنت كنكرهو، هذاك خونا في الله كان ديرونجيني، ولكن اخويا ما نكذبش عليك، ما انا كنعمر ليه وقتي. الراجل راه ما شفنا منه حتى شي حاجة ديال العيب. حتى انت حنا اللي غالطين فيه. لا لا لا، او غلط كاع، لا لا كنا غالطين، ما كناش غالطين شي غلط. نسخن لكم السم اللي كتشربوه ربعه المنافقين. وسير اصاحبي، حنا راه كنهضروا في واحد الموضوع انت راه ما تفهم فيه حتى زفته. على فضول شتي انت قال لك منافقين. دابا اش ندير في هادشي الدراري انا؟ شنو نرمي هذه ولا؟ غسلها. غسلها ولا لوحها.